بنتكلم عن أهمية آه، الاعتناء بالعصافير في فصل الصيف. طبعا الحر شديد جدا اليومين دولت، احنا في شهر 8، فلازما يكون في كده يعني حماية العصافير تخليهم يتراحموا شوية من الحر الشديد اللي ممكن يعمل لهم حرارة على جلدهم ويعمل لهم مشاكل وتكوين حشرات او تكوين بعض الحشرات ممكن نشوفها وممكن ما نشوفهاش على الجلد، ف بتخلي عندهم مشكلة جامدة جدا. لو الموضوع تطاول يعني شد كبر ممكن يؤدي الى وفاة العصفور او سقوط ريشه. فمهم جدا ان احنا نهتم بيهم في التحميم. التحميم بسيط جدا، انت ممكن تحط لهم علبة مية ماشي، بس طبعا تكون حريص ان انت تغيرها كده، او انت تجيب مية زي دي كده ماشي وتبدا ايه ترشها. تعال نشوف انا اعمل ايه. هرشها كده، انا اعمل كده اهو اهو، ميه ترش اهو. طبعا في نص النهار عشان يلحقوا ينشفوا ويظبطوا نفسهم. ادي زي ما انت شايف السعاده اهو، وده بينادي عليا عايز يستحمى اهو اهو اهو، العبيط ده اهو اهو استحمى اهو، ده بينادي ده اهو. احنا شايفين كده سعاده غير طبيعيه ان في تحميم اهو اهو، ودول طالعين اهي. دي سبب البيض بتاعها وطلعت تستحمى، علشان هي الميه بتساعد على ان هو التنظيف، فبالتالي ان هو هيشيل بعض شايف؟ بص المنظر ده، بص المنظر ده، بص المنظر العبيط ده اهو. شايفين دول لسه طالعين، دول يعني لسه طالعين من العش يعني اهو اهو اهو. انا طبعا بغرقهم يعني عايزين كده اهو. التحميم بيخليه المشاكل اللي على الجلد ماشي تنتهي. ليه؟ الميه بتساعد العصافير جدا جدا على ان هي تنظف نفسها ماشي، وتخفف الحراره اللي بتصيبها. وكذلك لو في قلش ولا حاجه، فالتحميم هو بيساعد كتير جدا في مساله القلش. طبعا لما تيجي انت تعمل تحمم، لازم انت حضرتك ايه زي ما انت شايفين كده. انا شايل الاكل، شايل كل حاجه. لقيت كده في بيض، مش عارف بيض مين ده بصراحه معايا. زي ما احنا شايفين كده لازم انت تكون شايل كل حاجتك قبل ايه ما تحمل. مفيش اكل خالص زي ما احنا شايفين كده اهو، كل الاكل هنا والميه. فلازم انت حضرتك يعني او حضرتك تكون انت ايه شايل كل الحاجات دي معايا قبل انت ما ترش الميه عشان الاكل ما يبص وكده. انا كده حممتهم كويس خالص ماشي زي الفل كده كده يعني تمام التمام. هنمشي كده اهو، خلاص كده كفايه عليهم قوي كده، كده غرقوا بس هما كانوا عايزين الحمايه دي بصراحه اهو. بس ده ضروري جدا في الصيف اللي انت يعني كل اسبوع مره ولا كل اسبوعين تديلهم الرشه دي، هيساعدهم في حاجات كتير ماشي، في تنظيف نفسهم، في لو في قلش، لو في اي حشرات هيمسك نفسه، الميه هتساعده ان هو ينظف نفسه كويس جدا. بس هو ده كان فيديو اليوم، يا رب يعجبكم. حمى عصفيرك نضفها، ممكن يسيب لها علبه ميه هنا بس طبعا تغيرها عشان ما ينزلش فيه الفضلات بتاعتهم، فبالتالي يشربوا منها. فانا ارجح الموضوع ده عشان ما يشربوش منها من الميه لو حطيت لهم مثلا حاجه. الرش افضل يعني. شكرا يا جماعه، كل سنه وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ممكن على فكره تضيف خل برضو، كام نقطه خل. الخل حلو برضو، بينظف ويطارد الحشرات. السلام عليكم.